طيب هل في علاقة بين التقويم الأسنان والشخير؟ طب إذا أنا فاهم السؤال صح، هل ده ممكن يسبب أو له علاقة بيه؟ يعني هل لو في حد عنده شخير ممكن يتعالج بالتقويم؟ بص، هو الموضوع ده هيحتاج حلقة بقى، يعني احنا هنشرحه في حلقة، بس هو في علاقة طبعا. لما بيكون الفك السفلي ضيق فده بيعمل اوبستراكشن او بيقفل مجرى التنفس، فبيعمل مشاكل شويه، صعوبه في التنفس وسليبنج ابنيا، وبيسبب شكل. بس تفصيليا وعلاجه، علاج الموضوع ده بالتقويم بيعالج المشكله، بس تفصيليا هيتعمل عليها حلقه اوعدكم.